تحدي اليوم ويا العائلة كلها، حتى ابويا شارك ويانا. من شنو؟ من نستله ريفرز ويفر. اللي راح يفوز بالتحدي يقطع الموز ويطلع نفس الوزن راح يربح موبايل، واهم شيء لازم يطلع نفس الوزن. وعلى بركة الله، هاي الموزه امامكم تشوفوها. يا الله. راح نقصها، يا الله، بسم الله الرحمن الرحيم، يا الله. شو تتوقعون راح يفوز؟ انا ما اتوقع. يا الله يلا، حط اول وحده، اول وحده، خلينا نشوف ايش قد. اول وحده لا تطفون حتى ما يتحرك. 116. ايه. الثانية، وخروا من الميز، وخروا وخروا. اوكي، طافي طافي. نشغله، ايه. يلا وخروا من الميز، يلا يلا يلا. أوه، 116، 106 للاسف. المتسابق الثاني طبعا اخوي الكبير احمد. احمد، انا اتوقع انت راح تاخذ الموبايل. يا الله. يلا يلا، لا بس مبينة هاي اكبر يعني. حط واحدة، حط واحدة، حط واحدة، خلينا نشوفها. اول واحدة ايش قد؟ واحدة من الميز. 104، 104، 104، 104. لا، للاسف خسرت ويانا. والمتسابق الثالث بنين. يلا يا بنين، انا اتوقع هم ما راح تفوزين لان هذا التحدي كلش صعب، ما حد ما يقدر. اوه، حطي اول واحدة، ايش قد هاي؟ ايش قد؟ ايش قد؟ ايش قد؟ 104، 104، 104. اوه، بعيد فد نوب، للاسف خسرتي ويانا يا بنين. والمتسابق الاخير مريم. يلا يا مريم، يلا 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 يلا. طبعا هنا ابويا جاي يشجعها. ايش قد؟ 121. إيه. للاسف 106، خسرتي ويانا. وهذا الموبايل راح يرجع لنا. واذا عجبكم هذا الفيديو خلوا like واشتركوا بالقناة وتفعيل الجرس. bye bye.